السلام عليكم ومرحبا بكم. وصفة اليوم لجراتان بطبقات من البطاطا على شكل لازانيا بطريقة سهلة وبنة رائعة. نتمنى تجربوها، فرجة ممتعة إن شاء الله. عملت حبة كبيرة من البصل تقلى، قطعتها هيدا إلى قطع صغيرة، غطيتها مع القليل من الملح، مرة على مرة حركوها حتى تتلبال وتكرمل باش تعطينا ذوق رائع. زدت معها حبة من الفلفل وهذا الشيء اختياري، ممكن ما تعملوش الفلفل، وكمية من الكفتة، كل واحد يعمل على حسب الأفراد العائلة تاعو. ممكن تستبدلوها بقطع من الدجاج، وضفت التوابل اللي هي فلفل أسود وسكنجبير وفلفل أحمر، ونقعدو نحركو فيها حتى اللي طيب كما اللي يطيبوا البوراك. نحتاج كذلك إلى كيلو من البطاطا اللي راني نعمل فيها بالروبو إلى دوائر، راني نقطعها إلى دوائر تكون رقيقة بزاف. عملوها بهاد الأداة اللي تعطينا الدوائر، ممكن تعملوها بيديكم فقط لكن قطعوها رقيقة بزاف هكذا باش تطيب لنا بسرعة في الفرن. سدفتها في الصحن اللي يدخل للفرن، وراني نرش عليها القليل من الملح. من بعد نزيد الكريمه، تخلي حوالي 500 مليلتر من الكريمه في هاد الكميه كامل تاع الكراتان. نعاود نبدا نزيد الطبقه الثانيه من البطاطا بنفس الطريقه، نزيد نرشها بالقليل من الملح، ونزيد طبقه من الكريمه، ونبدا نزيد في الكفته اللي بعد ما طابت. هذه هي الكفته من بعد ما طابت، نزيد طبقه، نزيد كامل كميه الكفته اللي عملتها. اذا ما كانش عندكم الكفته ممكن تعملوا كما قلت لكم شرائح من الدجاج، ونزيدوا الجبن، اي جبن يكون عندكم متوفر، جبن احمر او جبن مبشور، جبن الساندويتشات. ونزيد طبقه من البطاطا اللي عاود رشيتها بالملح، ونعاود نزيد عليها الكريمه. في كل مره بين طبقه وطبقه نعملوا رشه من الملح والكريمه. نعاود نزيد الان البطاطا، دوائر من البطاطا، هذه الطبقه الاخيره نحطها كامل. بعد ما نستفها كامل نزيد ملعقه كبيره من الزبده اللي كنت ذوبتها، نرشها هيدا على كامل البطاطا. وما تنساوش رشه الملح، انا كنت عملتها كذلك. ونزيدوا كميه الكريمه اللي بقات لنا من 500 مليلتر، وندخلوها مباشره للفرن اللي يكون ساخن عليها على 180 كامله وهي في الفرن. الان نضيفوا عليها الجبن المبشور، ونعاود ندخلها للفرن من ربع ساعه ل 20 دقيقه، تحمر من الفوق فقط. اذا كان عندكم النار يشعل من الفوق ومن التحت ممكن تعملوا النار متوسطه من فوق ومن التحت. هذه كانت وصفه اليوم، من شكلها تعرفوا ذوقها تجي بنينه وسهله. نتمنى تجربوها. اللي يدخل اول مره يعمل لي اشتراك فضلا وليس امرا، فعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. الى فيديو اخر ان شاء الله.